يا بعد عمري، السلام على من رد السلام، وهذا السلام واجب واحترام، وإن لم يرد السلام لم نعتبرها من الزلم، نعتبرها من النسوان. وكيلكم علي. يا بعد عمري، شي اكيد يلي قاعد لكم المايك عمكم شنايدر سبع الغوطة، معروف مخاوي شنايدر ابن الحلة. طبعا يا بعد عمري اليوم نجيكم بخضوع الطياز الحدث عجيان الحسكة، طلع الباشا علوش الحسكاوي زائد اخو الطرمة علوش ابن المدينة يا بعد شدي، بفك المفردات وبالتبصيم ال60 يا بعد عمري، وطفروا خواتهم من راس يورتنا. طبعا يا بعد شو بدي، هذا اول group بنعمله نحن امبارح، انا والاسطورة شنايدر ابن الحلة، ضفنا لها ابن الطرمة علوش ابن الاير ابن طريزينة، اعطيناه مفردة يفكها هون، هو اعطانا مفردة بس وقتها طردنا من ال group، اعطينا فكيناها نحن للمفردة. بنجي اليوم نحن امبارح بنعطيه مفردة هون، بنقول له فكها خلال 3 دقائق، ضلنا معه شي 20 دقيقة واكثر، نص ساعة ضلنا لحتى يفكها، واخته غبية ما فكتها، شردت اخته الشرموطة يا بعد شدي. وانا هون عم حط له طاقات واخته ما عم تفهم، ما عم تفوت على ال group اصلا، ما عم تعبرنا يا بعد شدي. هون بيروح اخو الكلبة بيطلع، وينها؟ غادر علوش هون، ليك غادر علوش ابن المدينة اخو الكلبة، عاملين لي حالكم شواليد يا ولد الجحبة مو يا ولد دنيشة. وهون كمان انا ضفته، رجعت ضفته، بيرجع هون بالاخير بيرجع بغادر يا بعد شدي كذا. طبعا اليوم كمان هلق هي هلق ال group ضفت ضلع الباشا علوش الحسكاوي وشو اسمه الايري علوش ابن المدينة، عدالة 60 بين رعب ابن الشرقية وبين القواد ضلع الباشا علوش، بيرجع اخو القواد بغادر هو وعلوش ابن الطريزينة، يعني خايفين من عيورتنا. بنجي لل group الثالث هون كمان اخو الكلبة بغادر، هون غادر مرة ورجعت ضفته، بيرجع هون بغادر، يعني هون كمان غادر. عم بس عم نقول له يعني رح نبوس، رح نبوس ايد انكساس امهاتهم هن اثنين مشان يعبرونا، وولد القحبة خايفين من عيورتنا، يعني هن مزورين خضوع هون، مزورين هن خضوع هون ولد القحبة انه نحن شاردين، وهن مقافين ال group من امتى؟ ليك مقافين ال group من العصريات. هاي هون انا حكيت اخر كلمة، هون حكيت انا، هون انا حكيت اخر كلمة، هون قفلوا لل group، قفلوا علوش ابن الطريزينة، هون ما عاد فينا حكينا شيء نحن. بعت له لشنايدر، هو بعتنا بعت له لشنايدر وبعت لي شو اسمه مفردة، فكيناها نحن. بيرجع هون ابن القوادة يضلع الباشا علوش الاير الحسكاوي بيعبر عن خضوعنا. يعني اسمعوا له صوت اخته، كس اختك براس ايري عجي تجزوير ايه بالله على بنات الحسكة قواد. كمل. بعد روحي. بعد ايري عيري بعرضك قواد. عاكس سلاختك. كمل. قول السلام عليكم، ردوا السلام، هذا شيء اكيد على الزلم. ما منرد على النسوان، ليش انت بتعتبر يا ابن يا ابن الشرموطة حالك من الزلم؟ ها قواد ايه بالله عجي خارط عجي طافر ابن النيتشين، خواتكم تابع يورتنا وتقفل الجروبات ونضيفكم نحن بجروبات خواتكم تغادر مو يا ولد الكلب. ها ايه بالله عجيان خارطة. طبعا يا بعد شبدي هون مثل ما انتم شايفين وكل شيء قدامكم مبين، بنقول تم الخضوع وانتهى الموضوع، وخوات طلع الباشا علوش الحسكاوي او علوش ابن الطريزينة اذا بتشتح قدام عيورتنا ما نو تعبير وسير تشاو يا بعد شدي.